لصقنا هذاك le truc اللي كنت قديت معاكم حتى هو. Ajoutينا هاد bienvenue في la porte. Donc حاولنا اننا نركزوا بزاف على la décoration florale في الباب. وشوفوا لي هذاك الشكيل واش ما جاش زوين، تيحمق، simple وزويون، وماشي كلشي تيدير هاد الشكيل هذا. انا صراحة كنت خديته من Pinterest، عجبني وخدمت عليه وزدت شوية الابداع. Alors هنا عندنا سلو مقرط décoré باللوز. بالنسبة للناس اللي ما تعجبهمش سلو، ولا الناس اللي بعقلهم ما غاديش تعطيهم سلو pâte chocolat ولا تعطيه لهم في قريعه يبقاو مدابزين معاه. هنا درنا هذوك المصيحفات، كاينين شي وحدين pour les garçons ما décorيتهمش، اللي خليت pour les filles درت لهم واحد le ruban سينتا rose. هنا داك le sujet تسلو le buffet، درنا la décoration florale و ب les ballons، زدنا ديك welcome baby، درنا des petits papillons اللي علقناهم. هنا التمر اللي كنا عمرنا درناه حتى هو في la pyramide. سليلو ديالنا درناه هنايا في القريعات، قاديناه ب les cuillères وب la dentelle، درناه في un plateau باش يجي bien présenté. وهنايا درنا دوك سرغينه اللي في الكميمسات اللي قديس معاكم. مصيحفات هنايا décorيتهم حتى همايا بسينتا، ودرت واحد الحجيره، واحد la petite perle vraiment discrète باش ما يجيش داكشي over ويجي مشارجي بزاف. هادو les sujets dragées اللي قديت معاكم حتى همايا en plexi. هنايا شوكولا شكل اخر ومذاق اخر اللي حاولنا اننا نوعو من الشوكولا، كل le goût ديالو، كل شنو تيبغي. كاين اللي تيبغي chocolat noir، كاين اللي تيبغي chocolat nougat، كاين اللي تيبغي شوكولا عاديه. هنايا nougat aussi. هنا درنا مارشمالو لوليدات اللي غادي يجيو ياخذوا des marshmallows. هنايا شوكولا اللي درنا له la personnalisation avec le prénom لينا، ب le même thème اللي خدمنا في les sachets وفي القريعات. ودرنا عاوتاني هنايا un rappel ديال un autre plateau. هنا la décoration avec les ballons، les sachets قديتهم هكا بالوريدات و avec des petites perles و des rubans roses. هنا درت سينتا طويلة باش نهرس عاوتاني باش نوعو شويه. وهنا القريعات زينتهم بحال هكا، جاو زوينين. حاولت انني ندير ال rappel ديال هذوك les papillons باش يعطي le thème يجي متناسق، ومن بعيد عطى هاد الشكل هذا اللي جا رائع. وبقى لينا غير nougat عادية وصابلي وسلو بريستيج جا على هاد الشكل هذا. La personne اللي اختارت la couleur و le modèle، انا كنت بغيت ندير ليها صراحة les fleurs papillons، mais هي عجبها داك الفلامينغو درتو ليها. Le client il reste un roi، ما عندنا ما نديرو، il faut respecter les choix ديال les clients ديالنا. تبارك الله la chambre كانت زوينه، aérée، مشمشه، مضويه، rien à dire، parfaite. والبوفي جا غزال. وحاولنا اننا نقادو le lit، كان داير في l'autre sens، كحزناه هنايا باش يخلي لينا l'espace.